كتحط هدف، كتحمس ليه، كتخدم عليه شويه، كتبرد وكيتنسى هذاك الهدف. في نظرك علاش؟ شنو اللي يخليك تسمح في الهدف ديالك؟ وانت غادي في طريقك باش توصل للهدف ديالك، تقدر تدوز من لحظات ضعف، لحظات شك، خوف من المستقبل، من الاراء ديال الناس، من الفشل. وهنا فين يا تكمل يا ترجع للور. في هاد اللحظات فين كنحتاجو المحفزات، الحويجات اللي غادي يخليونا نتشبتوا بالهدف ديالنا. المحفزات هي اللي غادي تشحنك بالقوة من الداخل ديالك وتدفعك وتقول لك keep going، تشبت بالهدف ديالك. المحفزات كتجي من الدوافع، الدوافع اللي خلاوك من الاصل تحط هذاك الهدف. داكشي علاش استحضر ديما الدوافع الا بغيتي تحط شي هدف. الدوافع تتولي محفزات لك، والمحفزات هي اللي كتحركك وتتخليك تستمر، والاستمرارية من بين اسس النجاح.